الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا تنسوا الاشتراك بالقناة والإعجاب إذا أعجبكم الفيديو، تشجيعا لنا للقيام بالمزيد إن شاء الله. إذا سوف أتحدث اليوم عن غادي نهضر على parmi les caractéristiques ديال un torseur mécanique. Donc un torseur quelconque. دونك ان تورسور بيان سور كيتكتب على هذا الشكل. راكم توالفتوا دابا الكتابه اونتر دو زاكولاد. المهم ما درتش لي زاكولاد مزيان، ماشي مشكل. قلنا كاين لا ريزولطونت وكاين المومون او بوين ا بيان سور دون اون باز نكتبوها هنايا. كتلاحظوا بلي ان المومون، شوفوا مع المومون درنا البوين ا ولا ريزولطونت ما درناش. هذه هي الكاركتيرستيك ديال لا ريزولطونت. الريزولطونت ne dépend pas du point. غادي نشرح. c'est-à-dire عندي واحد السوليد، ياك واحد سوليد انديفورمابل، عندي فيه A و B، عندي فيه دي بوان. المهم سوليد انديفورمابل هو انفينيتي ديال بوان ماتيريال. إلا خديت كلكو سوا البوان A qui appartient le solide S، كيما بغيت ناخد هاد البوان، la résultante reste la même. La résultante reste la même. واش فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ هذا هي الخاصيه ديال الريزولطونت، هذيك اللي كتكتب الفوق، اللي قلنا مثلا نقدر اكس واي زد ال ام ان. هادو هما دو زيكريتور. هاد بروميي كولون، هاد البروميي كولون هذا مخصص لأي حاجة كي نو ديبون با دو بوين. يعني هاديك لو بوين، يعني التورسور في هاد البوين A كيساوي هاد لا ريزولطونت كيساوي المومون في بوين A. يعني إلا كتبت لكم تورسور في بوين B، وشنو غادي تقولوا لي؟ بيان سور غادي تقولوا لي لا ريزولطونت واش في بوين B. لا، علاش؟ نو ديبون با دو بوين. يعني كلكو سوا كيما بغات تكون البوين، لا ريزولطونت هي نفسها. اما المومون، واش غادي نكتب لو مومون او بوين A ولا كيفاش؟ هنا ما نقدرش نقول. هنا بيان سور خصني لو مومون او بوين B، ولكن لو مومون او بوين B كيفاش غادي ندير نحسبو؟ يعني ان شنو بغيت نقول لكم؟ باللي ان الريزولطونت نو ديبون با دو بوين. يعني يعني نتايا كي كتحسب في واحد البروبليم يتحط لك لي طورسور، ياك، ويقول لك حدد لي واحد الطورسور، اول حاجه تحددها شنو هي؟ اول حاجه تحددها هي لا ريزولطونت، وما تغلطش في هاد لا ريزولطونت، لان الا غلطت في هاد لا ريزولطونت لو بروبليم يقدر يمشي كامل، لان الريزولطونت غادي تكون ما تبدلش، غادي تحسبها مره واحده وغادي تبقى خدام فيها البروبليم كامل. اما المومون، وي، المومون او بوين A ماشي هو المومون او بوين B. بيان سور غادي نشوفوا علاش ماشي هو. دونك المومون، دونك شنو هو الخلاصه ديال هذا الفيديو؟ الخلاصه ديال هذا الفيديو هو ان لا ريزولطونت ne dépend pas du point. أما le moment dépend du point. أما le moment il dépend du point. Le moment qui dépend du point. أما la résultante ne dépend pas du point. بالنسبة بقات لنا حاجة، إلا بدلنا، دونك هادي إلا بدلنا
يعني عندي يعني شنو بغيت نقول، يعني عندي واحد طورسور او بوين ا عنده ريزولطونت وعنده مومون au point A في le point A في la base B. يعني إلا بغيت ندير واحد شونجمون ديال شونجمون دو بوين، عندي جوج ديال الحالات نقدر نديرهم وشنو كيتبدل. إلا درت شونجمون دو بوين بدلت البوين، شونجمون دو بوين بدلت البوين، شونجمون دو ريبير changement de base يعني كان du repère هي la base de base changement de base ou changement du point. إلا درت changement du point شكون اللي يتغير وشكون اللي ما يتغيرش؟ R ne change pas. R مالها ne change pas. Pour le moment change. Le moment au point A change. بالنسبة إلا درت changement de base bien sûr إلا درت changement de base الريزولطونت غادي تبدل change و المومون في بوين حتى هو غادي يتبدل change بجوج غادي تشونج. اما الا درت changement de point يعني بغيت نلقى طورسور في واحد البوين بي، فهنايا الريزولطونت ما غاديش تبدل والمومون بيان سور غادي يتبدل، هنا غادي يتبدل. دونك اللي راه جاي هو هذا كيفاش نحسبوا هذا المومون اللي كيتبدل الا بغينا نديرو واحد الانتقال من واحد البوين لواحد البوين، يعني الا درنا ان شونجمون دو بوين. اشكركم على المتابعه. إلا عجبكم الفيديو ديروا جيم، ابوني، اشتراك تشجيعا لي ولتقديم المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.